الحمد لله رب العالمين، حررنا حلب ثم حمص ثم الشام بإذن الله وكافة بلاد المسلمين، ونوعد أهلنا في المحرر إن شاء الله أن نرجعهم إلى بلادهم آمنين سالمين مرفوعين الرأس إن شاء الله. الحمد لله بعد تحرير حلب حررنا حما، الله فضل علينا وحررنا حما، وهلا الان عم نحشد وبدنا نهجم على حمص ونحررها بالكامل باذن الله، وبعدها على دمشق ان شاء الله تعالى. من حمص صار لي مهجر من حمص شيء 13 سنه، من 2013 مهجر من حمص. الآن نقوم بتجهيز أرتال. الحمد لله رب العالمين، خلصنا من حلب ومن حماه، والآن متجهين باتجاه حمص إن شاء الله. والأخوة ما شاء الله تقبل الله منهم أرتال كثيرة الحمد لله رب العالمين، والأخوة همة عالية، وشاهين طائرات الشاهين ما شاء الله تقوم في عمل الآن في داخل حمص الحمد لله رب العالمين. وإن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى سنفوت حمص مكبرين مهللين إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تعلن إدارة العمليات العسكرية عن تحرير محافظة القنيطرة بالكامل ومدينة البعث. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! نحن قوات مجلس دير الزور العسكري دخلنا اليوم إلى مدينة دير الزور البلد في حي القصور، وأطلقنا سراح المساجين، والآن دير الزور تحت سيطرة قوات سوريا الديمقراطية، ونحن أبناء دير الزور، وحررنا مدينتنا من النظام السوري وحكومة دمشق والميليشيات الإيرانية والتابعة لها. نبغى نجوهم عادي نبغى